كبرات تخاتلتي إيريلينك درو أم مدباتنا تعذبكمو كم زلخم أب أدراش مأكل مهزون وانين من السيات نخلت معالتات زغتسألة مرئيتي كايدالوم نلوم دما مسمهاستن سنعتن من السياتن نسرحهم زلالي مدباتن حيزنا لكم متسئنا لنا نزهلوكم رئيتون حساباتن أبوتا رئيتو كتصحفلنا نلابو سنة مكتتال هي بسمرة البال بيت مرت موديل شاوعي زيا توست زيا غاني معبلتي تاشميا ويلشر زيا ويلشر زيا نعبيت السبات كبوتانا بوتانا بتاع تعلمت غينا اغروم ابزي صغيرنا ابزي كوفا بيلا ابزي كوفا بيلا كبوتانا بوتانا قاع زلم نغل وقع كشلو لزلي اوانات كاني زيا حفا بيلا زي حفا بيلا تا نايشغا بازو بعبيات أبد العلايتنا وكان مس تلعلنا غاني نحتسرة كب تاشمون كنشنا وكاني تاشمون ورون غل نفسه كنا حتى ترينا قلنا أبدي أكوفا بينا نفسه كنا حتى من غل أبدي حجيكنا زي عبيت الصوت يله نبرتهم تعينهم تركيفهم لا خاض تريمون كتخون تهلا كوفي لهم كبعرتهم زين كاساس وسنكلنا زقاتهم أقرب صعود وتسكرنا زقاتهم كبوتا نبوتا قاعد زي كله أتى ما عليهم سلشجورو كاب عراتهم كتسوهم تغيرهم بدي أجيرهم كتسوهم هولم زيارة يا لام جدي زي بتعلق عرات تاتا زي أفتح العرات زي كسلا أبا ديبا نساتهم أقرب عبزيتهم كم زيلو كوفي مسولو كم زيلو كوفي مسولو كم زي أبعرف كوفي نبالو زياتو تولو زياتو كم زي يركزتو كم زي لهم كأخذ كلهم كم بزي عندي دير كهان لا بيستغل على بوتاتاتل أخذ الزوم تخل كل كيلو سكن تخل ده حتى سنة بخذ سكن هون بين سريعية جزء يكازيا نبرتاسي كبوتا نبوتا مقعة عزي دي سوينا كم درون كويناس كبوتا نبوتا نبرتا تبقى عزي أبزبط أما عبيلا سرحة زيادة مراي ترايلين إيه مي سارة محمد سعيد بهال تم هاي تعصراي كلي بيت مرتديا كلاي درجة مالتي نايلو ما أنت إزاي مثل الله مزخاني أجرو سوليشن مالتي زرزر كلها أغريكالتورال سوليشن مالتي كنت كابش ما تبقي سنة حرشات أجمعات الفتحة مالتي سلازم خافت بوز عائلة حرشات أجمع 4 أجمعات وسيلة مالتي إذا 4 أجمعات دوسة كون كاني ب4 مخنياتي السخاني عبجيزة قلبت جزف كمون نيتعنا أجمعات جلس لازم نبرة أقدر سخونة زلة تسمعني غيرين مالتي ذا قدامي تتدامتنا واتر بامب يا مالتي ذا واتر بامب زماني ما يجونجعه تخلت ست مالتي مخنياتو أب هاجرنا أب عامت حنتي جزء ويكل تجزية ما يتوقعنا إذا ما أتحرس تاي كاني بزمن صرناتها أب عامت حنتي جزء ويكل تجزية أطول سلازم نتحرس تاي عامت ملو كسرحو زغيل من قد المفتار مالتي زي ما يجونجعه تستيلو مالتي هلاي أفكرنت أبزن وش تسلست ورحدين جلز وقع عند الواز ما مالتي حنت نتابون عقبنا عبدي جاجرنا نمستين كمين عامت ملو مالتي سونكم وأكيبو مالتي زيا ما يجوجعه خاني زيا تفسيرلو مالتي أرزبوز عين تبوتات اللوا مالتي كابز دما تبوتات داتها زتفعل عليه حرشاتات مالتي كم زلاين الدخون نجاري زدماني أفتني حرشة مالتي يحق زكاة مالتي بسولار يتصرف مالتي سلازم فري إنرجي لكي مغنياتو دخون يكون جنزب تخفيه بالكل مالتي سالساي نجار دماني عبدخون نايبون باقلترينا خمس بيد كعزير كمان والي دخل مالتي زيادة سويتش على تا on off يركي تخفتي عملتي سلازي حافظ شاوزيا من زيادة بس مالتي تخليت دماني تزرن تنتسجن ترى بالع مالتي زرو خلوا مالتي كم زبيرهم دا دربي وقلي بخد مالتي ترى بالع كنت بخلوا خا بمول وسقعد زرو وقلي بزح نجرانو مالتي أبزد ما نايقول بس ناي جيزة ما رايد تفهم مالتي سلازي نزل مقطع مالتي زيادة بشارجر يتصرح وشارج تقبريه باترا ويدما بسولار دايركت مو سرحلات خليني كم نايزيا بس مش كنت كمل لايت خليني مهنيات سلسلة فردلا أبز مسبق جسكيا مالتي بزيادة ما تدفيا مالتي الجهة تتفق لا قصيلة تتفق أوشتي كاباسيتر بهالكومبوننت نايريت قالوا إذا هاد قصيلة نختور بالانس حالة نختور دي حجزة مالتي نيمو داتا دماني زياد تراكتر مالتي زا تراكتر كاني كأبا هاجرنا كنت عينة السرار حالنا ناي فارمين مالتي سخان زمناو بحلاوي لنا أفت بحلاوي ناي جنزبن ناي قلبت ناي جيزة شجر علىنا مالت إذا مالت أفتي ناي جنزب من بدلنا أنت بعرق خاصة حرص زلها
ካብቶም ጠለበጊዕካት ዝኸበረ ዘለኻስ ብዕራይ ማለት እዩ ዘመናዊ ንብሎ ወይ ድማ ሞደርን ንብሎ ዘለና ተዳመፅና ኸዓኒ ናይ ገንዘብን ናይ ብከላ ናይ ጥዕና ፀገማት ከዓ ክምፅእ ክእል እዩ ማለት እዩ ምክንያቱ ብነዳዲ ኣትሰርሕ ኣብ ዓለምና ከዓ ዝኸበረ ከዓ ነዳዲ ደሎ ብፍላይ ንዓና ካብ ካልእ ሃገራት ስለነምፅኦ ዘለና ይኸብረና እዩ ማለት እዩ ስለዚ ካብኡ ዝወፅእ ትኪ ድማኒ ዓለማዊ ዋዕይ ፈጥር ብከላ ኣየር ገብር ምስ ጨረርታ ናይ ፀሓይ ተሓዊሱ ናይ ቁርበት ፀገም ገብር ኣብ ሳምቡና ካኣቲ ከዓኒ ናይ ዓዝማ ገብር ዓዝማ ካልእ ፀገማት እውን ከምፀካ እዚ ከዓ ብፍላይ ኣብ ሳምቡ ስደይቲ ዕረ ኣካል እያ ማለት እዩ ስለዚ ብዙሕ ፀገማት ኣለዎ ካብቲ ጥቕሙስ ጉድኣቱ በዝሕ ማለት እዩ ስለዚ ንዚ ንምቁጣብ ማለት እዩ እዚኣ ብሶላር ዳይሬክት እያ ትሰርሕ ስለዚ ዝኾነ ይኹን ገንዘብ ትኸፍሎ የብልካ እንዳተጠቀምካ ሓደ ካብዚ ዝኾነ ይኹን ትክድ ወፅእ የለን ምክንያቱ ብኤሌክትሪክ ትሰርሕ ስለ ዘላ ወይ ድማ ብሶላር ካልእ ሳሳይን ራብዓይን ድማ እቲ ጉልበትን ግዜን ዝበልናዮ ማለት እዩ እቲ ሓረስታይ ደድሕሪ ብዕራይ ክኸይዱ ማለት እዩ ደጥፍኦ ዝነበረ ግዜን ጉልበትን ማለት እዩ ይጎድል ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ክልቲአን ዓይነት ንጥቀመለን ሲስተም ማለት እዩ 4 ፀገማት ክንብል ፀኒሕና ማለት እዩ እሱ ድማኒ ናይ ግዜ ናይ ጉልበት ናይ ገንዘብ ናይ ጥዕና ማለት እዩ እዚኦም ከዓ እቶም ቀንድን ኣገደስትን ነገራት እዮም ማለት እዩ ስለዚ ሓፈሻዊ መረዳእታ ናይ እዚኦም ክንርኢ ከለና ማለት እዩ ዕላምአን ኣብ ዝሓፀረ ግዜ ብዝፀፈፈ ጋባት ብዝወሓደ ወፃኢታት ሓደ ብሉፅ ፍርያት ንምፍራይ ማለት እዩ ኣብዚ ድማኒ ሜድ ኢን ኤሪትሪያ ጌርና ኣለና ማለት እዩ እዚ ድማኒ ከም ኣብ ተስፋ ማለት እዩ ከምዚ ክንሰርሕ ከም ንኽእል ብተስፋ ማለት እዩ ካልኣይ ድማኒ እዚ ዓይነት ፍርያት እዚ ከም ሳራ ማለት እዩ ኣብ ፅባሕ ንግሆ ኣብ ዓብ ፍርያት ተዳፈሪ ማለት እዩ ካብዚ ንቻይና ገለ ተዳ ሰዲድካዮ ማለት እዩ ከም ግብሪ ማለት እዩ ሊቸንሳ ናትካ ምዃኑ ንምርግጋፅ ማለት እዩ ምክንያቱ ቻይና ናተይ ክትብል ትኽእል እያ ማለት እዩ ካልእ ድማኒ ኣብ ኤሪትራ ኣብ ከምዚ ዓይነት ወፍሪ ከም ዘለና ወይ ድማ ኣብ ከምዚ ዓይነት ሰውራ ከም ዘለና ንሰብ ንምርዳእ ማለት እዩ እዚ ጌርናዮ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ክገብሮ ድሓስብ ማለት እዩ ከማዕብሎ ድሓስብ እዚኣ ውሽጢ ኣትያ ትጭንቁዕ ማለት እዩ ከምታ ዝነበረታ እዚኣ እውን ከምዚ ዓይነት ቅርፂ ሒዛ ዘላ ናይ ድሮን ዓይነት ቅርፂ ሒዛ ማለት ዝያዳ ናይ ንፋስ መፅናዓት ትግበረላ ማለት እዩ እዚኣ ድማኒ ብሶላር ኣብዚ ዘይገበርኩላ ምክንያት ይኸብዳ ከይዳ ይትኽእል በዚ ኸማነይ ከቢድ ወያ ትከይድ ዘላ ስለዚ እቲ ኣብዚ ዝግበር ሶላር ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብቲ መካኒካል ናታ ነገር ተሪከ ናፍታ ምስ ተቐየረ ብኬሚካል ገለ ገይሩ ናብ ኤሌክትሪክ ይቕየሩ ማለት እዩ ስለዚ ብክንደይ ኤሌክትሪክ ይሓልፍ ኣሎ ክናቱ ቮልት ካረንት ዓቂንካ ማለት እዩ ክንደኣ ተውፅእ ሶላር ፓነል ሰሪሕካ ማለት እዩ ኣብዛ ልዕሊ እዚኣ ተቐሚጠላ ማለት እዩ ካብኡ ዳይሬክት ካብ ሶላር ዳመልአት ብውሽጢ ድማ ፓወር ባንክ ትገብረላ ማለት እዩ እሳ ድማ ኣብ ሓደ ሰዓት ክልተ ስራሕ ትሰርሕ ማለት እዩ እሱ ከዓ በዚ ዳይሬክት ክትሰርሕ ከላ በቲ ባትሪ ዝዓቀበት ትኸይድ ማለት እዩ ዳ ስራሕካ ከለኻ ፀሓይ ትዓርብ ማለት እዩ ይመሰካ እስኻ ግን ስራሕካ ክትቅፅል ትደሊ ኦቶማቲክ ማለት እዩ ባዕላ ካብታ ሶላር ወፅያ ናብታ ባትሪ ተኣቱ ማለት እዩ ኣብኡ ከለኻ ድማ ስራሕካ ትቅፅል ማለት እዩ ኣመፃእሲ ትሓስብ ከለኻ ብሃገር ደረጃ ድሕር ሓሲበ ኣነ እዚ ብሃገር ደረጃ ክወዳደር እዩ ይመፅእ ስለዚ ብሃገር ደረጃ ተኮይኑ ካብዛ ዞባ ማእከል ትበሃል ውስጥ ክወፅእ ኣለኒ ማለት እዩ ካልኣይ ድማኒ 80 ሚእታዊት ግሬድ 8 ከለና ማለት እዩ እዛ ሓሳብ ውስጥ ኣብ ግሬድ 8 ድኾነ ይኹን ኣፍልጦ ናይ ኤሌክትሪክ ስለዘይነበረኒ እምበር ከም ሓሳብ ሓስቦ ምክንያቱ 80 ሚእታዊት ናይ ሃገርና ኣብ ሕርሻ ይድመጥ ግን እዚ ክብል ከለኻ ምስትናህና ማይ ኣቨሬጅ ገለ ተሪእካ ካስ 80 ሜሬትና ዋ ንዚ ሓረስታይ ከመይ ገይሩ ክዕግዞ ይኽእል ኣብዚ ብል ሓሳብ ማለት እዩ 00 ካስ ካብኡ ትመግቢ ድመፅስ ናባኻይ ማለት እዩ ስለዚ ከመይ ገይሩ ክዕግዞ ይኽእል ማለት ዘለና ብዝሕን ዘለና ዋሕድንሲ ከመይ ገይሩ ማዕረ ክገብሮ ይኽእል ሽግርስ ብኸመይ ፈትሖ እዩ ዓብድብል ማለት እዩ መጀመርታ ግዜ ማለት እዩ እዛ ትራክተርን እዚኣ ማለት እዩ ኣብዚ ነይሩ መመራታ ናይ ክላሰይ ኣቕሪብና ነርና ፈቲንያ ማለት እዩ ብሓፂን ፈቲንያ ነይሩ ሽዑ እዚ ሓፂን ነይሩ ሽዑ ብዙሕ ኮመንት መፅእ ነይሩ ገለ ማለት እዩ ኣብ መኻድ እውን ገለ ነገራት ፀገም ስለ ዝገበረ ካብቲ ኮመንት ተቐቢለ ማለት እዩ ካልእ ዓይነት ሓሳብ ናብ ከምዚ ዓይነት ቅርፂ ሒዘ ከዓ ኣምፅያ ማለት እዩ ውስ ዝበለ ነገር እዚ ናይ ሶላር ፓነል ገለ ክትገብሮ ድለክ ፀናሕኩ ከምኡ ሪሰርች ገይረ ካብኡ ዝመፀኒ ኮመንት እዩ ማለት እዩ ስለዚ ሽዑ ድሃቡን ኮመንት ከዓ በዚ ኣጋጣሚ ደስ ብሎም ትፈቱ ማለት እዩ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ይፀኒሐኒ ኣጋጣሚ ብስራሕ ምስ ፀናሕከ እግረ መገደይ በዚ ምስ ረኣኽቦ ኣላጊሰ ማለት ክርኢ ደስ ዝብለካ መጀመርታ ትፍሕሹ ገፆም ከማን ደስ ዝብለካ ካብቲ ገፆም ጀሚርካ ምስ ረኣኸዮም ብጣዕሚ ይሐጉሰካ ኩሉ ኻርኤ መጎጎ ብሶላር ትሰርሕ ርኤ ብጣዕሚ ደስ ዝብለካ ሓሳባቶም ብጣዕሚ ዝሐጉሰካ እዩ ናይ ብሓቂ ፍታሕ ናይ ህዝቢ ፍታሕ እዩ ብጣዕሚ ደስ ዝብለካ ሓሳብ እዩ ዝሓስቡ ዘለዉ زي كان يموجو كان عزيزكي بس إني حرشة خانة حرستوت ماي بعلات سحب بعلات أش بتقبر تعم دست ولا كان قريد ولا بكاب
መደብ እዚ ካብ ዝረኣኽዋ ማለት እዩ ኣዝዩ ጽቡቕ ደስ ዘብልን ቅጽል ዘለዎን ካይብል ማለት እዩ ምህዞ ወይ ከዓ ሰንዓ ጥራይ ኢልካ ንስለምርኣይ ጥራይ ዘይኮነሲ ኣብ ባይታ ዘሎ ነገራት ብዙሕ ርኢ ኣለኹ ሕጂ ገለገሊኦም ኣብ ህዝቢ ዝተፈተነ ዝሸጥዎ ጋራንቲ ዘለዎ ሳብናሽ ድሾርሕ ገለ ኣብዚ ትዕዘብ ጸኒሐ ኣዝዩ ይባሃብለካ ሕጂ ኣብ ውሽጢ ሃገርካ ኮይኑ ብውሽጣዊ ዓቕምኻ ከምዚ ተጌርካ ነዚ እንተ የዕቢኻዮ كل نجار كفتح خمس خلي خاتعمل مالتي. مجمرة اسمه أرون نجاسي بهاد زبط أقول له كاب زوادو نزوا عرزة مالتي. حجي أدالي هذا له بروجكت روكيت بروجكت هنا. زمانت كا زاروكيت موتورنا روكيت صريح له مالتي. حجي أبزاروكيت أجد سرقون كفالات له مالتي. حجي هذا ثرينه نوزل دبال كفالنا زاروكيت مالتي. إذا كان أبز كلا يتغيرنا زفين مالتي. زفين بوزيشنا ويتخلوا له أنفت مفلت مالتي. حجي أبز ساقل له فين. نيربع 50 ديجري فين مالتي. تي أنفت إذا مالت كا تاروكيت مستوى نفاس نبزي هرمو دايركت كم زيادات خيد مالش أجي كم فوتو زلنا سوليد في الروكيت كجمرة خلوا أكربيت ناتن بلعلي زي خالك بلعل تأتو مالش زي أندريا زلنا كفتة شافات مالتي نزا لانشر نايزا روكيت يراخوا مالتي زي أمس تراخبت ألف فتا تايمر على نزا تايمر زي أتولينا حموش هذا قطيرة تاروكيت نشوف مالتي أب 100 سنتيمتر كيف 3 كيلومتر تقوى عسكم تغل كافل عندنا دهونا في برودكتس كل أب عالم زلس أب إيتراخ سراحي كالي زولان زمان تجي زين ناي مسألة مدبي عبيز ولا سريحة إيتراخ نيجز على ساتلايت لغتهم مني مدبي ما تعب سبيس I'm the head of Food Science and Technology Department, Hamalmalo Agricultural College. The Department of Food Science and Technology, we are trying to enhance the food security, developing different types of the products with the available resources in the country. And we want to convert those waste into a wealth or different types of value-added products, such as fruit leather. And the another thing is like from the wastage of the pulp of the bellus will be consumed. And the peel will be discarded into the nature. So that peel we are trying to convert into a value-added product, which is edible and also which will be used as a packaging material to enhance the shelf life of the vegetables to increase the storage time. So these are the works that right now the department is trying to support the country to improve the food security of the nation. شميتو ماسي مانه بحال كاب كولج حرشه حمل مالو تمهراي 4 عامت كاب فود ساينس اند تكنولوجي ديبارتمنت إذا دالينيا زلنا برودكت فروت ليزر تبهال أبدأ بكالوت فرتات بستروبري بويني ترى فلتها أنا خان بابايان بانان أدالي له نزل كل تفرتات ممرات أيدما بزح مخنيات له قدامي أبي إيرترا فلاك أبزوا عن سبع ببزح سفري فرتات زي كل تزيهم بانا تصنح زخيل أو خلو يسوي من تراك تصنح زخيل إذا دالينيا زلنا عامة ملو تصنح زخيل مالش كان بيشكوتو خاينو عامة ملو كي تبلاش وتصنح له كلاي أبابايو واتاوي كابتو تحالفو يخبري إذا كن أبتاو تصفر لنا حرة أكيدنا ولا يخبر نتهزبي كم زلوا مسرحك تقربوا له ماتش بحسرك يقربوا له إزمك بزي كيميكال نتاعي زي كيميكال بنيتشر راتو عملت ملهم تصنح جيرنا لا ماتش سلازي كاب كانسر نتاعي كم زلوا ناي بانا ناي باباين تحسوها أبزلوا أقوادها توسخ له سواء تايو كورن سارش بالله إذا كورن فلور سارش ستارش تراي تي ستارش كومبوننت سالو سريان تكملوا نسخان متى تأمنا نغلا جاجب بزي ستارش كم يكون نيرو كم زغتش أجوجو يسبري ترير يزلوا إذا جن كم بلاستيك عايش نبدأ بلكا أرتد هو لا خمالش فلكسبيليتي يوصلوا نغت بلعها لك حمنا إلاك ويشكرتها كم عين تعملوها سلازس نخمز نغت عملنا بموسخنا تراي كربوهيدرات كابت بانا ما بين حال نفس كاب زخان ركبنا كربوهيدرات مالش أبزين كرخنا زين كلتين زحنتي بانانا زي بابايا طرات سريعه اكلتين زلو ديفرنس بجي كان حبري زي تنصبارقه اتم خريات كانتايو كل زي كبانان بابايون اين شكرالو باناناي اخولنا نبلو سيدي تشكر اسمها لا كم زي ما حال مالتي مغرتن حداي كلتين ساسيتي زيالاتنا
زيادة ما تنصبر على بانا لو مالتي سلازي نكيت حوساسة حبرها تغيرات من الله سلازي بانا بابين ففرق يرنا حاوش تسرحنا زيادة بالعياس بمولو ما زاو مقبي كابلتي أخرى وزقباني أبزي له مجمرتا سمي وصيف غاد بار تمهارينا إلكترونيكس and robotics ناي level 2 أجا حنا مزينا زلنا project غا سمارت هاوس كينا كل سيستم ناي جزانا بسمارت كنو ريموت نقاطعترو مالك تحانت نبغى زين نقاطعترا لا ساون زين ساون تاقينا زين نقاطعترا انتلنا رين ديتكت يرا حبري تزرت مالك رين ديتكت نقولنا ما يكون متعير مهرامو كيف أجا عجي كيف تادعن حاسبنا أبيا نتيبا بيب ساون تبنا إذا تبنا زلا ساون نمتاي تبنا انتلنا أبغزانا زخونا زبالاشو ويكال النبرة تنتعلم تقدر ما نقطعه جزيت تبنا لا مالك مجمع تسميه هنا سي مال بحال لاحظنا مثلا درنا سمارت هاوس هذا سمارت هاوس حجي بكم ميسي سمارت هاوس زبلا بكل ناس جزا سنسري حجي كم زخون نقول أصطنعنا بأوف بس تطورنا بس خلو طفى نخل بس راح نلا نخل كم خاني ما كان شلنا خاني بريموت مخفته بريموت كان عاطو مالتي ولا بزلنا خان سولار سيستم ما بس تطبيق بوزيشن سي كم يجمعس كاب بقليل الجواب كا نخلو نلوطه مالتي كلنا جبنا أبتزلوا ساتح بوزيشن نلوطه نغير مالتي شمو يوم الوان سبال تما ريشامنا يكفلي بيت مرت أمانة إلي أبزواني أب جونيور كلب بزعبة إلكترونيكس إند إلكتريكسيتي مارك إذا أجي إذن أمتنا زلنا كم زي عن طريق زبونو سمارت هاوس يتبال إذا سمارت هاوس كم في زبونو كونو بتوسع خاني ني كاميرا أقول قلت ني سبيكر أقول قلت نالوا إذا ني كاميرا ني سبيكر أقول قلت نت حجي أبزي كاميرا زلنا كاميرا لو بز كاميرا غيرنا خاني نت زمت الناس نوريو مالتي حجي كم زنوريو زلنا كرمت نساعدكم على بوش تخاني نت سب كاتونا موديلو دينا إنا موديلو منتان كفلك إتو بغمزة نريز أنا إتو وتسأل كنوا لنا أوش جزانا بدك جزانا زفتر ويزقبر نجارس كن كاتزانا لنا مالك حجي تاع مجمرت عبزلا رين ديكتيكتر أبجزانا سي أديتات كيران تسوتي وما يعرفوا ما يتلقي قال أبكن ديلان زوال الرأك ابني تماي من أبو بتفتيفتاس نفلت علينا برام خان تقدم تسيت وبا كمية وحج ممتاز من قد وحج نتقرب مالتي زي اللي شاخان أو كنا خدنا سويتش 10 شهر نولع نتفاهم أو غلنا ناس بسيم ريموت جيرنس نولع نتفاهم مالتي نقاطع صاروا مالتي سولار كانش أبحانت دايركشن كونو زوس زمت صحيني بوزع دايركشن إن ده تغير زمت أو amount of energies يفعلني سلزي فعلني خاني زي هاجرنا لوالد حراي بمجمريا 100 مليون قوتهم بحال حزيا قريب زلخو بروجكت خا فريغا جنريتر زبل سم جحزت كوينا نزي ابغزانا زلو ناي عترو قطيف كان ناي زمملاط شجر كونه ولا ناي زي مركب نعو تقالل عينت مسارحيتها زي مسارحيت اغا سرارحه ناي بنزين تانكر لنا بزي ناي ماي تانكر ونا لنا ازي ففرق لترو هنقتونا او هنقتو ففرق لترو تي ناتا حقي يا حتنا مالتي لك عبزي باور مسولعنا اتي تا بريجر بامب افتي كاب اوكسجين سحبه نافتي بنزين اتو نابز بنزين مساتو بنزين فعل تبهافاف باتا نايت بنزين نافت ماياتي هيدروجين كا تسكيمو كلهم بحساب حبيرهم وصو مالتي نزغاز كتري وصنا حمكا يبقع مالتي ابزخونه اوفن كمزين يخونا ولا كالخا يتينا غطيمنا خا ذات بوزيا نتكملان خال مالتي تحستو تقيمي دلو بزي حنتي اوشتي بريشر بامب علاتنا كلته تانكر حنتي باتري 6 فولت ناي 4 ملي امبير على استبوتات كا مالتي تا سويتش كادرو خا تتقيمه وداتي انتن كومبوننتس تتقيمه لنا وحداتي اسمي فوزي عبد القادر ادم بال تمار البيت مرتي ساعات ولا مل
زغان شمالتي جريديكا 10 على ساينس ستريم حجي أنا أبزح زي مثل له فري غاز مالتي أبز تتأكد من له ماي بنزين مالتي نفتات تقومون على جنك تخسارات وانا ناي ماي بنزين مالتي كمان كفت بنزين إتماي كبزحله زيادة إتماي مزيح مغنيات كأني تي بنزين أفت شرارة مسؤولة أبز تتأكد من له نبرسك باتر لدي نيتول فولت دينامو اير بامبر قالوا ما تاير مساوي شراره مسبله تجمعت يدور نفتي تهافنات مالتي نفط ما يمساتو تمافت بنزين دلو باتاتات تچاريم فلتريت كوينون بتي واتر كوچو لاي مالتي كفت واتر كا غاز يدوت اي كلتي دمر كاني غاز كوين وچلالو مالتي زي خمسه زلاتا كمتك تفعم تطقمنا مالتي كمزا زلاتا اب فارنيلو تينا كمل كعب فحم بونو نقول ولا نخيلنا أي شجرناني مالتي زيادة بغيرنا خا أو عب غاز كيرنا خاني كم ناي غاز كا 5 سبعي قال ما مثلا خا صر على نخيلنا زي غاز نبغى نبغى حزنا نقعد نخيلنا أو عب الحرق كيرنا خاني 5 لتر لابنت بتي إيكونومي كده حرينا 5 لتر لامبا بنزين جرنا مالتي وقاميتن 5 قرش ببسالة ساده حرينا 6 لتر ما يجرنا خاني بدي يشجر مالتي 6 ساعات فراغا سوا 4 ساعات 6 شهور ملو كايدنا براكتيكالي تفتنا مالتي أبزاها خبا فلي تبل نجر لا تقع بوتنشيو متر على الوابس مقاطعتر حجي قول أبز حاو مستغير نتجاز كنقاطعتر أي شجرنا حاو مسكونا مالتي حجي نعود مقاطعتر تبعي لغة أبزا بوتنشيو متر مالتي مقاطعتر يجرى لا لغو كن محاو مغير وتجاسي لم يجرى بعلنا مقاطعتر غير مالتي أبزا أنا مقاطعتر بعد عقنن ووسع عقنن جرى هم وتصحون قبرن غير مالتي زياهم كومونيكوم مقاطعتر تيا زيها إلكتريكال مقاطعتر مالتي لها تولع مالتي بيزك مقاطع ترى نخل من الإعلام نخل ورحنتي أي شجرة ناني مالتي في أي مغني مغنيات أي حبرته ولا غني بالنخيلنا زي أصل إن شاء الله تحايل وزرلو برتي ولا قال أي ما يوحدي له أنا يراو ما يكمز حلو غفت بنزين تبنزين نحر بنزين وغفت ما يوي ما عرف نحر كوينو كم زاخ طريقات أنا حكون ما يسلو وحدات تدلي أمسي أخو استغل أي حاجة ده ما يسخت وزع له زيادة ما يك ما يبزح سراي بالله مالتي حجي انت ما يندحر بزي حلقع كمزي لقع خمس غاز ناشونال غاز ما يقوم يكون لنا دخل بتا خمسه بلوكم صراحه واغا 150 جنا اب عاب تو غيرنا زي ما يكاخم اجرنا كم غبرن خيلنا زي اني شيء سخن زباتر تطقمكسي اب عاب خم يكون دبل حتو خمت تخيل ولا حنت باترن دينامو نغيرو المغنيات يبلنا اتن ابار الوقت ما اتن بنزين عقن غوما عقن انطراينا نكير مالتي بزي ملكعكا تناي عنچيت دي تناي فحم شجر تناي لامبا شجركا تناي غازن كا كبزي جنا فوت عن غير مالتي يعني لي زيات نكسي زسرا شميدس فالت رزنا بال كفلي شوعي كفلي ابي قدامي ليفلي اب جونيور كلب مالتي اذا حد سرع هذا اللغه غاز بروديسر لا مالتي اذا غاز بروديسر زي جيريكانا قدم ذا جيريكان بمنفعي زي منفع سايكل لاتا منفع سايكل جيرنا قدم اير وين نفاس نملا مالتي اير وين نفاس نملانا بس غاز جيرو تا اير وين نفاس بس تو بغيرو نابزا بنزينات ولا مالتي نابزي بنزين ساعه وزي عفعف مو بس فلعت غاز ناتو وصي بزاتو بغير تمعلاليفو نابزا نافتا ياتو مالتي نابزا نافتا مساعته ودما كلتي غاز تحاوسو كيميكال سمال غاز نزيا يولعنا مالتي تي كيميكال غاز كا زيا ما تبسل مالتي زيا بجاتو لا سديت فكر بزي اجرنا انا ريك مالنا مالتي زي عفعفالو عفعفو شعو تي زغون نجر سرح لنا تخليا مالتي إذا نمتها ضغمنا فيكم كا إذا سدرانا عبد الغنى أوان كبرون كله بقاس كشجرون كله خم جايرنا سرحة مالتي إذا زغنى وطبحتات نوع إلا نخيلنا زغنى زواع نجر كسرحة لا نخيلنا مالتي إذا تقاطع على نجر زغنى قلعتهم فوق بدون إذا أب علاقة خورد كله مالتي إذا أب حاتين مسالي بنات وسفر مالتي إذا حاتين تسرح زي قمة محفون كلنا زي غرارة أب قلنا تاتكم قحفة يبدأ مخنات أقولنا تاتكم قحفنا زغنا قلعة نزي جزء وشيرو بماي كي رغوي كي حسب بماي ماي يرسك صديق غيري إنت ماي كا زغنا نموت كقالع الناس لزغل بناء بنزين سلزغنا نب حمامات نب زغنا كحما موت كقالع الناس لزغلي أبزبت زغا كأبعدا كانوا وردان كلنا إذا ناتو حات إنت سرحوا زغر على أبزبت أقول عروضي أبزب كل نوعف وحفنا مالتي بحات إنها تسرحوا بتسبب زبلت صندوق تمثل نايكرين دي ساعنت صحات إنت سرحها نابز زبط قربها مالتي سمي ميكيل الشايبة كابلو زوا ملكي زوا غاشواركا تمارا شامنا كفير ابن الماء 10 عامشة
اجي حيزي قريب زلقم زرما مالتي فانكشوال دي جي تبال بزح طقم دلاجي مالتي زادجي بمجمريا كوادرو لو ديزا كوادرو ولا انت تسالنا يتخنا مالتي ذا كوادرو من مكنا مسدنا يلما تسالنا مالتي قال بغور بفي ويكون عد ملاتنا انت كمل اخر مالتي اجي جنا درفت كملا قالوا العد ملاتنا لنا هذا امزينا ما غونو عند ملان خيل مالتي كارغا ابزي لامباينا لنا حجمارا يتقنا بز مبراتنا تطقمنا بزغا فانا لنا مالتي فاسنا تارمنا نصحف ونصنع مالتي كارما ابزي باور بانك لنا الكتريك ابي بالبوتا نرتقني الكتريك يتالينا بزي موازمل مالتي اجي تشارج ملالا مالتي يا حنسا شاد مزدرنا أربعة والسماوات ملالنا تخيل مالتي قال أبزي مبراتي علنا أبونا يزالنا زرما 4 ساعات بميس أنح مالتي قال أبزي ديفايدر علنا زي ديفايدر حجي بقول ديفايدر ترينا أقول بلاد هم جينا أنا نتقول له أنت على وتسجم بقول كل حد أنا ويجينا غير مالتي أجي زي ديفايدر أو استزاد يجي نتقول لهم جينا مالتي اجي او سايت تقلل حساب 6 متر تقللنا مالتي امزينا هاوتينا بخلنا نروح مالتي هلا ابزي بي اس سر امبول تكمتلنا ابزي بي اس سر امبول ابزلنا مالتي قال ابزي مبرات لنا ما بغور سبيكر ويجنا نروح ترلنا ما بس جديد لنا قالها الكتريك ابو بوتا تغينا ما سولار علاتنا دي بزا سولار جرنا شاد نمله مالتي جام ساعه تقدم بزي اجرنا ما سولار ملا مالتي ابزي دينامو لنا او سيما باتر لنا مالتي لا كل بزي زي بورد لاتنا 10 فولت بلا 5 موبايل لنا مالتي قال ابزغاب نايزا باتر لنا بورد مالتي قال ابزي مفتح علينا ناي جزا وكادرو نولعنا بسرحنا لنا قال ابزي سويتش لنا أبو ملك حتوينو مرع عند حتالك المرع حجي معدا ماله معدا دي جي تكارا بسكا أبو مرعها دي جي مسكا تكارا بخون النحر أي منطقة قلت عليها مسكا دي جي خمسي كاتكارا بحانسا كل شارجي بزي مرع كم ترى لها بزي كله بحانسا بحانتي تروح نقصون حسبي ماله كبرات تخطاتلتي مدباتنا أبزي ناي كلتا معالتات مرئيت بدمر أستات 95 توادادرتي بتصمدن بولكن مهزوتاتهم أقريبهم نيروم نزوم تسفهاجر زخونو من اسياتنا مبقر زلوكم حقاز رئيتون دقفيتان سدودولنام كم وترو مس هزبوخو من اسياتكم من زلوكم متأسسارن عبركتون كتسسنو داقيمنا نعدم سابسكرايب بمقبار كاا بيتسب چانل ايري لينك كتكونو ان عدمنا نسانابت سسنايوم